السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض البسبوسه بطريقتين، بالكوبايات وبالجرامات. وهعمل الكوبايات والجرامات قدامكم علشان اللي ما عندهاش ميزان تعرف تظبط البسبوسه، وان شاء الله مش هتفشل معاكي ابدا. تاني انا جربت طرق كتيره جدا، المكرمله والعاديه اللي بتتحط في التلاجة الاول واللي ما بتتحطش. يعني جربت طرق كتير، وان شاء الله النهارده باذن الله هقول لكم الخلاصه من التجارب دي كلها اللي تنجح معاكم البسبوسه من اول مره. يلا مع بعض نقول بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ونبدا مع بعض الفيديو. لاول مره يشوفني، انا مها، ودي قناتي ماهي ومورستان، بقدم فيها يعني محتوى طبخ وحلويات. اي وصفه جديده بعرفها وبجربها وبتكون ناجحه بحب جدا انقلها ليكم. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل اشعارات الفيديوهات الجديده. ولو عجبك الفيديو ما تنساش لايك وشير وكومنت. ويلا بينا نبدا. اول حاجه، كل الحاجات اللي احنا هنحتاجها سهله جدا. هنحتاج دقيق السميد بتاع البسبوسه، هنحتاج اللبن، هنحتاج سمنه. وطبعا نروح البسبوسه كلها في السمنه، لازم نختار سمنه تكون مذاقها كويس جدا وتكون طبيعيه او سمنه بلدي. اللبن انا بستعمله لبن معلب زي ما احنا شايفين. واهم حاجه النهارده معانا الميزان، هنوزن عليه دلوقتي بالجرامات، وهتشوفوا الجرامات بتعادل قد ايه من الكوبايه. اول حاجه هنجيب اي بوله كده ونبدا نوزن فيها السميد 300 جرام، اللي هم ربع كيلو واربع معالق كبار. كوبايه كده هنبدا نوزن فيها اللبن 120، وهنحطه في حله على النار. يعني نحط كذا حاجه في حله على النار. اللبن 120، السمنه من 70 ل 75، كل ده في الحله اللي هنحطها على النار. السكر هنحط سكر حبيبات العادي جدا، هنحط 150 تقريبا. طبعا لو زاد 2 جرام 3 جرام او قل 2 جرام 3 جرام مش مشكله خالص. هنحط عسل نحل او عسل جلوكوز تقريبا من 65 ل 67 جرام، زي ما احنا شايفين عامل تقريبا ربع الكوبايه اللي احنا بنستعملها. هنحط كل الحاجات دي في حله على النار وهندفيهم. بس احنا مش هنكرمل السكر، احنا مش هنغليهم، احنا بس هندفيهم، هيبقوا دافيين دافيين. والسكر داب هنبدأ نحطهم على السميد بتاعنا، ومش هنعجن خالص، احنا بس هنخلط المكونات ببعض. اول ما تتأكدي ان السميد اتغلف بالمكونات السائلة هتوقفي على طول تقليب. من ضمن الحاجات اللي مهمة جدا في تركات نجاح البسبوسة ان انتي ما تقلبيش كتير، علشان لو قلبتي كتير هتنشف معاكي. دي صينية تقريبا مقاس 24. دهنتها سمنة كويس جدا، يعني معلقتين تقريبا كبار سمنة، دهنتها كويس جدا بالسمنة وسويت السميد كده فيها. وهدخلها على فرن سخن جدا على درجة حرارة 200. خطوة تانية تنجح معاكي البسبوسة جدا، تحطيها في التلاجة لمدة ساعة قبل ما تحطيها في الفرن وتخبزيها. انا عملت نفس المقدار بالظبط، بس باستعمال الكوباية بقى بنفس المقادير الكوبايات اللي هكتبها لكم في صندوق الوصف. وحطيت عليها مكسرات. هنا بقى هنعمل مع بعض الشربات. المقادير اللي هي 300 جرام دي هيتكفي لها كوباية سكر وكوباية ونص مية. فانا هنا ضاعفت الكمية لاني كنت عاملة كذا صينية. لكن لو هتعملي صينية واحدة مقاس اللي هي 300 جرام سميد، هنستعمل كوباية سكر وكوباية ونص مية. تمام. لو هتستعملي المقدار الاكبر شويه اللي هو 500 جرام او نص كيلو دقيق سميد، يبقى هنستعمل كوبايه ونص سكر لكوبايتين ميه. تمام. طبعا انا مش همد المعلقه فيها خالص لغايه ما اشوفه بيغلي. اول ما اشوفه بيغلي ابدا بقى ايه، اقلب كده تقليبه بسيطه واتاكد ان السكر بتاعي داب. وهحط سنه ليمون او هحط عسل جلوكوز في الاول او عسل نحل، علشان اضمن ان الشربات بتاعي مش هيسكر. انا هنا حطيت الليمون اهو زي ما انتم شايفين. في الاول وانا بعمله حطيت كده معلقه من عسل النحل. احنا بنعمل الشربات والبسبوسه خلاص داخله على سوا، علشان لازم الشربات يكون خفيف سخن وكمان البسبوسه تكون سخنه. كده البسبوسه بتاعتي طلعت اهي، قلبتها بمنتهى السهوله خالص. انا قلبتها عشان اوريكم انها ممكن تتقلب بسهوله جدا. وهسقيها كده. انا كده قلبتها خلاص في طبق تاني، طبق تقديم، وسقيتها. وهحط عليها ورق ألمونيوم، اغطيها كويس جدا واسيبها لمدة ساعة. دي صينية تانية برضو انا كنت عاملة نفس المقدار فيها، وسقيتها وغطيتها برضو لمدة ساعة. وهبدأ ازينها معاكم بالفستق. طبعا احنا في رمضان، وطبعا معروف جدا عن رمضان شكل الهلال بتاع رمضان في الفوانيس وفي الزينة بتاعتنا. ده فستق انا دقيته، انا ما حطيتوش في الكبة ولا حاجة،
علشان انا مش عايزاه يتفرم ناعم جدا، انا عايزاه خشن شويه عشان يبقى باين. واي طبق كده، اي طبق بحطه على طرف الصينيه، واخد الدوران بتاعه، وابدا ان انا املاه كله بالفستق عشان يديني شكل الهلال. سهله جدا، وكمان بتدي شكل حلو قوي لبسبوسه رمضان، بسبوسه مميزه ويبقى شكلها حلو. وطبعا بتتباع بره غاليه جدا جدا، وانتي ممكن تعمليها في البيت زي ما انا وريتك النهارده كده، سهله وبسيطه، وكمان ضامنه نظافتها، وهتوفري كتير. ممكن جدا نحط اي مكسرات تانية، سوداني مثلا، سوداني بجوز هند، او بندق، لوز. وممكن ما تعمليش تكتفي بيها سادة كده، هي طعمها حلو جدا، حطي عليها قشطة، تحطي عليها كريمة براحتك. انا كمان حبيت بقى اكمل الشكل الرمضاني. فحطيت دي كانت قطاعة عندي، قطعة النجمة، حطيتها كده في النص، وحطيت فيها جوز هند، مليت بيه الفراغات بتاعه الشكل بتاع النجمة، يعني عشان تديني شكل هلال ونجمة بتاعه رمضان المميزة جدا لبسبوسة رمضان. نفس التزيين ده ممكن جدا نعمله على الكنافة، الكنافة برضو بتاعه رمضان ممكن جدا نعمل نفس التزيين ده عليها. بس كده خلاص، احط بقى ايه لوزة كده في النص، وكده تبقى خلصت معايا صينية من الصواني اللي انا عملتها. دي اللي هي واحدة من الصواني اللي احنا عملناها سادة. والصينية التانية هي استوت برضو معايا، هقطعها بقى التقطيع العادي بتاعنا اللي هي المربعات او المستطيلات، واحطها في طبق تقديم زي ده كده، وابدأ بقى ايه ازينها من فوق. انا زينتها كده بكريم جانتي، او كريمة لباني، او موز فانيليا، براحتك خالص. انا زينتها كده زي ما انتوا شايفين، بولات كده من الكريم جانتي، وعليها فستق مطحون او مجروش، رشة كده بس يعني. وتاني حطيت عليها مكسرات تاني من فوق كده. بس انتي عندك بقى التزيين، يعني اعملي اللي انتي عايزاه بقى، يعني ابدعي بقى. بصوا انا حابه اوريكم بس طراوتها عامله ازاي وبتدوب ازاي. بصوا هي قطع كده على بعضها، يعني متماسكه على بعضها، ولكن بصوا اول ما بحط عليها الشوكه بتدوب، مرمله جدا، طعمها تحفه، جميله جدا، سكرها مظبوط. ما ينفعش نقلل السكر في المقادير خالص. ممكن تقللي السكر في الشربات، لكن في مقادير البسبوسه اوعي تقللي مقادير السكر عشان ما تنشفش منك. هستنى رايكم في الكومنتات، يا ريت اللي الفيديو عجبه ما تنساش لايك وشير، واشوفكم في فيديو جديد قريب ان شاء الله. باي باي.